السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم ولو انه فايت درتو عاود درتو عاود درتو، ولكن كما تنقولوا دائما في الاعادة افاده، خاص بناديه. انت طلبتي مني نوري لك شنو هما المشاكل اللي كتخليك تعياي. انا غادي نعطيك جوج نقاط اللي لاحظت، حقاش ملي صيفطتي ليا فيديو كيفاش كتسوقي عرفت لك النقاط اللي كتخليك تعياي، ولو انك كتسوقي ما شاء الله عليك، يعني عارفه كيفاش تمشي الطوموبيل ديالك وعارفه كيفاش تحكمي في la boîte de vitesse، ولكن داك la fatigue، ديك العيا، انا نعطيك مناش غادي نبداو. اول حاجة كديريها خاطئه، الطريقة باش كتجلسي في الكرسي، اللي دائما كنأكد عليها، راه شحال من واحد كيغلط فيها، تيصحاب باللي راه الجلسة في الكرسي كما بغات تكون راه هي هذيك. لا، راه الا ما جلستيش الجلسة الصحيحة اكيد غادي تعياي. والخطا اللي كديريه انك ملي كتجي تقادي الكرسي كتعبري بالرجل ديال اليمين، خطا. راه الرجل اللي كنشوفوا بها الجلسة ديالنا واش صحيحه ولا خاطئه الرجل د اليسار د l'embrayage. علاش؟ لحقاش كما تنقولوا باللي راه الرجل د l'embrayage هي اللي كتحتاج انك تدفعي بالجهد، اما الرجل ديال اليمين كنخدموا غير ال pneus ديال رجلنا كنحولوهم، ما كيحتاجش قوة والقدم كيكون في الارض. هذه هي اللي غنشدو بها العبار. اللي كديريه انت انك كتخلي شي شوية الكرسي ديالك بعيد، وملي كتجي توركي على l'embrayage كتهزي، ديك الهزة اللي كتهزي كتكون الرجل ديالك مجبده كامله، خاطئه. اول حاجة ديري ملي تطلعي، وريتيني حتى كيفاش كتصوبي الكرسي، خطا. كتبقى ديري هكا، لا، شبر في ال direction، جبدي الجسد ديالك لقدام وهز الحديدة الكرسي، وانت غادي تبقاي تمشي فوق الكرسي كما بغيتي، القياس اللي غادي يناسبك، ماشي اللي تبغيه، اللي يناسبك. دابا بالنسبة لي انا القياس اللي كيناسب الطولة ديال رجلي هو انني خصني نورك على l'embrayage القدم مهزوز وندفع بلا ما تجبد الرجل ديالي، يعني بلا ما نهز النص ديالي. خصني الرجل تخدم غير من هنا لتحت، لحقاش ملي كنخدموا الرجل من هنا لتحت ما كنحركوش الرجل الاخرى ملي كنجيو نتكيو على l'embrayage من التبدال ديال ال vitesse. هذا يعني الخطا الاول اللي كديريه، انك كتخلي راسك بعيدة على l'embrayage، كتعبري بالرجل اليمين. ملي كتصوبي هذه المسالة نجيو عاود لك كيعييك، انت بالخوف ديالك كتخلي الجلسة الكرسي بعيدة وكتقربي الظهر. ملي كتقربي الظهر ها كيفاش كنتي كتسوقي هكا، خطا. خص انت يكونوا يدك مفتوحين بحال V مفتوحه، ماشي تجي لاصقه هكا. ملي كتجي لاصقه كتولي كتحركي يدك مكتفين. خصك تكون الظهر ديالك معدله متكيه، ما تخليش داك الخوا بينك وبين الكرسي هكا، يعني تحطي ظهرك على الكرسي وتقادي الطولة ديال يدك، يجيو يدك مفتوحين بحال V من طبيعة الحال، باش كتحكمي في ال vitesse بلا ما تبقاي ديري هكا. انا عطيت لك جوج نقاط اللي كيخليو لك العيا ديالك. النقطة الثالثة اللي عندك، لاحظت لك ان هذا الكرسي كيكون غابر هابط بزاف، كتسوقي هكا، يعني ما كتشوفيش ال niveau ديال الطوموبيل القدام، خطا. راه كل طوموبيل عندها الكرسي ديالها كيطلع، طلعيه بهذه من طبيعة الحال، كل وحده فين عندها باش كنتحكموا. بحال دابا هذه راه عندنا هاد الحديدة هذه كتطلعي بها، خص ال niveau ديال وجهك هاد la mâchoire هادي تجي هكا دائما، كما تنوصي الوجه ديالنا يمشي هاد ال niveau باش كتشوفي القدام ديال الطوموبيل، ما كيحتاج تكوني غارقه، راه كيمشي لك المسافة بينك وبين الطوموبيل ما كتشديش بطريقة صحيحه. حنا عطيت لك مشكل ديال الرجل ومشكل ديال التقراب وكتكوني غابره مهبطه. يعني كما قلنا دائما الا ما عديتيش الكرسي ديالك الطريقة الصحيحة ما غاديش تسوق مرتاح، ولو انك تعرف تسوق. ونحاولوا ما امكن ملي تبغي يعني تجلس ديك الجلسة ديالك باش تكون هكا، ما خصش عينك يهبطوا يشوفوا les pédales وما خصش تشوف ال vitesse. هادو هما النقاط ديالك اللي خطيتي فيهم ناديه، واضطريت ندير هذا الفيديو هذا ماشي غير لك، لحقاش بزاف ديال الناس سولوني هذا السؤال هذا. اجابه لك ناديه، والاجابة للاخوان والاخوات من طبيعة الحال المبتدئين، اما المحترفين طريق السلامة والله يوصلكم على خير. ماشي لكم كنوجه هذا ال message هذا. السلام عليكم، السلام للجميع، ونتمنى ان شاء الله يا ربي يكون مفيد وتصحوا هاد الاخطاء هادو اللي طرقت لهم.